الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. في هذه الليلة نحن نفرح ونحتفل بسلامة أخونا الغالي الأستاذ حسن بن علي بن مرضي بن صليصة، ونقول له الحمد لله على السلامة ونتحمد بالسلامة له والأخوان جميعا، وعلى راسهم الأستاذ يوسف الأخ الأكبر، وأخوه هو الأخ والأب وكل شيء الأولاد عليهم مرضي، وأنا أعتبره الأب الروحي. أسأل الله أن يوفقهم وأن يجبر ما بينهم، لأن يقول على الجبرة تطول الرجال وهي قصار، وعلى الفرقة تجزى وهي طوال. ولعلمك في كتاب يعني سيدنا موسى عليه السلام قال من الله تعالى هو رب العزة والجلال أحسن من خلقه، فالأخو عظيم. الأخو ايش قال تعالى في الكتاب الكريم؟ سنشد عضلك بايش؟ باخيك. لان سيدنا موسى عليه السلام في بعض الاشياء كان كثير لا تكتب اللسان، عندما اعطى فرعون عليه لعنه الله جمره، اعطاه التمره والجمره، ويوم اراد الله اخذ الجمره فصار في لسانه لا تكتب. والله سبحانه شد عضلك بمين؟ باخوه هارون. هذا الشيء ترى الأخو كسرت الظهر إلى سمح الله، كسر الظهر على أخوه. ترى الأخوة ما يكون في ناس تعرف لها وفي ناس الله يعطيهم العافية ما عندنا توصية. الأخوة أخوة، أخوك أخوك، لا أحد ما يجي قال أخ، لا أخوه يعتزي بأخوه، يسند على أخوه. أسمع وهم والله ما هم جامل، حي والله السند، حي والله الحيد. الحين ايوه ترى الحين ترى الجبل سمعت. ويوسف بن يامل سوات البعير يحملون عليه ما يرغي كفو والله ما يرغي مطلق ابو علي. ايوه رجال حمل وزيد، وعز الله ما يقودهم الا المجملات، ما يقودهم الا هفوات جايين كلهم، وهم كلهم والله قسم بالله صارهم عبد الله واكبرهم يوسف. ولا ننسى عبد الرحمن بلغة تحياتنا وسلامنا، وأسأل الله أن يجيبه بالسلامة. وأخونا حسن والله إنه ما أصابه آلمنا جميعا، ولكن الحمد لله إنك خطر الباس هذا فضل ونعم من الله تعالى. وأخونا يوسف بنحمل على المسؤولية، لأن حجبنا من بعض الأشياء، حجبنا من أشياء بالذات أنا ترى لهم حقوق عليه كثير غير، وأنهم من أطيب الأسر والبيوت عيال. بالنسبة لي حسن والله يعتبرون في مقدمة الصدق معي الحسنة، والله ما هي مجاملة، وكان أهلهم قبلهم الله يرحمهم. الله يرحمه. أنا عن علي رحمة الله عليه أنا جيت المستشفى، والله يا أخوان أنا كنت مصدق يعني هذا الرجل إنه وجهه يتهلل. أسأل الله أن يرحمه ويغفر له، ولكن من خلف مثل هذا المطاليق ترى ما مات حي. والله إنها ما نجامل حابي لازم مني، وكل من في صفنا هنا من الحسنة الله يكون لهم يعتقبوه. ونعم ولا ننسى قائدهم كفو والله ما يقولون له المجملات. سمعت وإن مهما نعول على أبو أحمد إنه إلا يقول جملكم يبارك، ومرة لا تفكروا إن كان مادة وإن كان مبدأ والله إنه ما يقصر. وشفنا ليلة بالنسبة لي على المرضي ترى مرسل رسالة، ترى عزايم خاصة فلان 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 فلان، وشفتهم الكم كيف إن دل يدل على رجالهم وين علم، ويدل على وجودهم وعلى طيبهم وعلى كرم أخلاقهم، وترى كل منهم في شأن. ترى الحمد لله في أشياء احنا نذكرها ترى الإعلام يرفع ويرخي، والمتحدث وسيلة إعلام، والناقلين وسيلة إعلام اللي هم السنابيين وأصحاب المنتديات هذه هم يقولون الشيء يعني ينقل. بالنسبة لجاد على المرضي عشان التعريف هم معروفين غيري، ولكن الأستاذ حسن ترى مدرس، مو أستاذ كذا يعني نقول أستاذ كذا عطيه لا مدرس. أسمع مني والأستاذ محمد مدرس وموجه تربوي في إدارة التعليم جدا. أسمع مني ومن الناس
وترى رجال صاحب كلام، ما أنا ما جامل. الأستاذ محمد ترى صاحب كلام وصاحب فكر وصاحب علم. لكن أخذوا العلم واستقلوه من أبوهم رحمة الله عليه، ثم من الأخ الفاضل هذا ترى كم معكم وكان يسوق ما ترى هذا مني ويستحق والله الدبر على كتمية خسارة فيه يشهد الله سمعت وأبو علي مهما نقول فيه. ولكن هذا مقتضى بسيط، وإن شاء الله أنا نعطيهم العلم الأوقع. أنا ما أشوف الملازم علي، ما أشوف الليل موجود. طيب ليه ما جمعنا؟ مشغول إذا خلاص إن شاء الله في زواجي نعطي علوم. هذا سمعت مني. والأستاذ مرضي رئيس الرقابة ترى أنت رقيب أول ترى واحد ترى قالوا يشيلوا الرتم ما تشيلوا والله يشيلوا ما تشيلوا. ولا ننسى الأستاذ عبد الله هو الأصل رحيمنا طبعا، لأن احنا السرديرة رحيمنا الشرعان جيراننا قدامنا واحد. ونبدأ من هنا أخونا وعزيز وغالي علينا صالح بن إبراهيم عبد الله بن جمعان هذا سمعت مني. ورئيس الرقبة مرضي ابن علي بن مرضي والله انه من الرجل اللي انا اخذت وقفت معه الله ان يبارك فيه. ولا ننسى انا ما اقول ترى معنا قليل الشيخ علي بن وصاحب الفضل بعد الله اللي كان سبب في جماعتنا الاستاذ حسن بن علي بن مرضي، نسال الله ان يشفيه. والله العجب الليله وجوده معنا وان الفرحه فرحتي. سمعت مني. وقال انا من يقدر هذا القمر يخضر ابو علي والله ما نقدر. وبعد كلامك الاستاذ استاذنا محمد الموجه التربوي والاستاذ حسن بن عبد الرحمن ال صليصي والاستاذ ابراهيم بن احمد الطواشي والاستاذ محمد بن عبد الله النكت والاستاذ عبد الله بن علي بن مرضي كلهم والله وين علي الحسن الحاضرين والغائبين. هذا ما عندنا. وصلى الله على نبينا محمد. تسلم. وانت راعي مواقف وجميع ما قلت في العيال والله انهم يستاهلون ونحمد الله ونشكره على سلامة اخونا حسن على ما يسجد. واللي سووه العيال والله العظيم انها عندهم بسيط عن ما بيسوون. الله يبيض وجيهكم وتشكرون على كلمتك. وشكرا لكم يا السلاميين. الله يعطيكم العافيه.